فإنك ستلقى ربك موسى يتبعك تنقض من له بغير موسى موسى أرأيت أولئك السرد فإني يصبر فلو ما ساني شكرا نذكر وكان موسى إنك فكنا نذكر الزادان ما قصها فلا بلا خير وكان شأن ما قص الله مناسبت جواب اسد مناسبت كده قصة خلاصة فكي رستو راضي ستجدوني إن شاء الله صابرا ستجدوني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا إن شاء الله سر مناسبت دي وبه قال حدثنا عن قال قد وعد الله بعد ما سبق من قال النبي صلى الله عليه وسلم ان قال ان شاء الله صلى الله عليه وسلم ادخلني ولا تقول شفاعه لا اذا ثابت اجازت ورکو دا صفات بھیا مختلف عناوین راضی تو کم نہ انکار کے شاباش الا من ادرى وقت اذا فزع قرن الكرم دخل وقال حتى يهنني كبير وما قوي اذا كلام دیگر اللہ صفت کلام ثابت ہے قرئ حتى اذا فزع جهبت تشيد قلوب خلقنا نقال خلق ماذا قال ربكم قال نسبت قال جل دوجو مشتقره نقال ولثابت شكرا ماذا خلق ربكم ندي ویلے جل سنقش جوڑا ماذا نقش ندي ویلے ماذا خلقنا بالكسر ماذا قالوا الحق أي قال الحق قال مقدر وهو العلي ولم يقل ماذا خلق ربكم وقال من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه إذن قول توجه صفت کلام دے اللہ نے ثابت دے اور قیاس بے زمن پا مخلوق نہ کے خود محتاج ہے ایمان دامن تا اللہ کو دامن تا محتاج ہے نہ دے اور بس اشاء وقال مسعود بن مسعود من الله يتكلم بالوحي سمع السماوات والشمس اذا قلنا برمنا سكن الصوت عرف ان والحق وانا ماذا قال ربكم غير الحق ويقول جابر بن الله وعن الله تعالى لقوله لنقشه كقوله لك واحد الله قول ثابت شو كنا قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ما بيرد الله ده كلام نقل نشي قوله نو جبريل عليه السلام ته سلسله على صفوان سره تعبیر کوي عائشہ صدیقہ نے بس تعبیر کوي سوالات الجرس نا هغه رسول الله مبارک نے سوالات الجرس کوي او صحابه ودوی النحل سره کوي شابه جان بصوت يسمعه من وكما يسمعه من قربان الملك وعد بيانه وبه قال حدثنا علي قالوا للذي قال الحق يعني قال هي الحق وهو العلي الكبير انا عند ودمان من رضي الله عنه من النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا الله لما بسرعه ضربت المنايا بين احد ياخذ من يقول لك نوصل ذكرنا سبحانه قال علي وقال غير سبحانه بدهم ذلك اذا فزع قالوا قال ماذا قال قال الذي قال هو العلي الكبير قال علي وحدنا سبحانه قال حدثنا ونذكر النبي رضي الله عنه قال علي قال سبحانه قال موسى ويناديهم الله له كلام ثابت کے کنا يناديهم اوازنا وتكي نقشي نہ جوڑے شابت ہاں قل سبحان الله سبحانه قال سبحانه الله قال قل سبحان الانسان ما ان انسان ما انا ولا نقول تو وقال سبحان سبحان هذا الكلام فلا نسمع ولا الله قال سبحانه هي قراءتنا وبه قال حدثنا يوم بن قال حدثنا الناس وقال ابن شهاب قال بني مسلمة بن عبد الرحمن النبي هريرة رضي الله عنه كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أذن الله شيئا للنبي يتغنى بالقرآن وقال أذن الله لشيء وقنيك الله يوشيتا يعني توجهنا والخير ما أغا أذن لنبي في پیغمبر تغوغي دين توجه والخير يتغنى بالقرآن في پیغمبر فقرآن كل يواز كي تغني لي مانيني قال صاحب له يريد يجهر بالقرآن أو يتغنى بمناسكه كل يواز فقرآن دي مناسبة سجيري أصل كي دي مناسبة دا چې قرآن دا قراءتنا ماخوذ دي چارا ماخوذ دي نو الله پہ اصل کی تلفظ کرے دے کا وتا قرآن هغه مناسبت شو اس کو پیغمبر تلفظ کی پیغمبر حادث تلفظ حادث شو لیکن اللہ پہ اصل کی تلفظ کرے دے قرآن قراءت و شبد وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا ابي قال حدثنا ابو سعيد بن مسلم الخدري رضي الله عنه قال
يا آدم يقول أكن نقشة وجوهي وقتها يقول الله خبري بكي ها فيقول لبيك يا صادق فإذا برسول الله يبلغ قول من ذريتك باطني الناري وبه قال حدثنا عبد بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن هشام بن نبينا عائشة رضي الله عنها وقد باقر ولا إمرأة باقر ولا خديجتها ولقد أمر قولي ده بالمناسبة جوان ولقد أمرهم ربهم أن يبشر الإمام بخاري خود فريدين جدا سوي خبيتي كلي دلتاني والسوي وجبريل سلام الله كلام أو نداء الله الملائكة فرشتو سلام الله كلام كي والبسيشة وقال ما أمر أنك ترك القرآن أن يبارك وترك أن يدخل وعلم ومدوبة رب العالمين كلمات خبر تويكنا شاوت جهان وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبي أنا رسول النبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله إذا حب عبدا جبريل إن الله جبريل كذا شجره نادى واسكي نداء شاوت جهان إن الله مرحبا فلا محبا ويحب جبريل ثم ينادي جبريل بسماء إن الله مرحبا فلا محبا ويحب أهل السماء ويدعون والقبور بأهل الأرض وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن سنان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا أمرنا فيكم ملائكة من الليل وملائكة من النار يجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر ثم يعلم الذين باتوا فيكم ويسرون الله وكيف تركنا لا تكون أتركناهم هم يسلمون وأتيناهم هم يسلمون يسألهم دي مناسبة دوا الله تتفوز كي نقشين جوڑي يسألهم جمعا وبه قال حدثنا كلام الشاهد قال حدثنا شعبة واسلم وقال سمعت أبا رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أتاني جبريل وبشرني أنه من مات لا يشرك بالله شركا دخل الجنة قلت وإن سرق وزنا قال إن سرق وإن سرق وزنا فقل ينزله وإني والملائكة وقال جبريل إذا خبرك إذا ما نتنزل إلا الله يا أولي دليلي الله كلام مرتوي دي مناسبة جوان قال مجاهد لك نزل الله بينهن بين السماء سابعة والأرض سابعة أنزله في العلم إلى العلم ثابت أو دي ولا علم نشترى الله إنكار إلى الله صفة علم بالكل نشتى يوم صفة الله ونشتى والمسيشة وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا ابو واحد قال لنا موسى بن عبد البراء بن عازب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا فلان اذا ولي عبد يقول اللهم اسلم نفسي لك وجه وجهي لك وفوسني لك وجهت ظهري لك رحمة ورحمة لك لا من جاء ولا من جاء منك إلا لك أمن بكتابك الذي أنزلته مناسبة كتان نازل كنازلي حب العلم ده الله ذيك أنا شابه ونبيك الذي أرسل بإنك يلبك في ليلك متعلق بيد بين سبحان أصحاب الأجران وبه قال حدثنا قتيبة بن مسعود قال حدثنا سفيان بن إسماعيل النبي خالد عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب اللهم انزل الكتاب سريع الحساب ينزل الأحزاب وزلزلهم ولا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم أنزله بعلمه صفة ثابتين الإنزال شابه جامع وبه قال حدثنا مسلم وشيخ بن بشر وسعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه وجب صلاتك وتخفف بها وقال مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مكة فقال إذا رفع صلى وسلم مشربا وسد القرآن ومن أنزله من جاء به فقال الله ولا تجعل بصلاتك حتى يسمعوا مشربا ولا تخفف بها من صوبك لا تسمعهم وارتد بين ذلك أسمعهم ولا تجعل حتى يأخذوا أنت القرآن بل من الله يريدون يبدلوا قول ثابتين لقد البشر الحق الله وبالياذ بالله وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سفيان ياسر وسلم بن هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله يهدي ابن ادم يسب دار ونتاه بيد له ويقلب الليل والنهار وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا وجه النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول الله صلى الله عليه وسلم مناسبة دباب شهور شهده وإذا وشربه من أجل وسوى النطون وإنسان القرآن فرحة حين يقول فرحة حين يقول ورفض بالنساء أدئته من عند الله من ريح المسكين وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن رزاق قال حدثنا عمرو بن عباد بن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما أيوب الرعاية يوجد جراد في ذات المجال يقول ذي مناسبة دباب قال ربه يا أيوب أنا قلت أني تكون محمد هذا ربه ذي مناسبة شهور قال بنا يا رب ولكن لا خلاف عن بركتك وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن أبي شهاب بن عبد الله بن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتنزل المنافقون الذين سواء حين يقاتلون بالليل ذاتنا ويقول من يدعوني فاستجيب له ومن يسألني فأعطيه ومن يسألني فأغفر له وبه قال حدثنا ابن جمال قال أخبرنا شيخ قال حدثنا ابن سنان قال رجل حدثنا وسمع أبا هريرة رضي الله عنه وسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن لا نقول سابقا يوم القيامة بهذا الإسلام قال الله أن تكون عليك وبه قال حدثنا شهور محمد قال عن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه
Allah pe salam huई Allah alaihi salam talaffuz da salam sabit karo لا صحبه به ولا نصب وبه قال حدثنا معاذ بن مسلم قال اخبرنا بالله قال اخبرنا ابو نحمان عن ابي هريره رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله Allah munasabah dabab syuram قال عين واكبر وحسن قال حضرنا قلب بشر وبه قال حدثني محمود قال حدثنا ابن قال اخبرنا ابن قال اخبرني سليمان بن حرب قال سمعنا وسمعنا عباس رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا تهجد من الليل قال اللهم لك الحمد وانت السماوات والارض ولك الحمد وانت قيم السماوات والارض ولك الحمد وانت رب السماوات والارض وبينك الحق ولك الحق ولك الحق الحق munasabah dabab syuram والجنة حق والنار حق والنبيون حق وساق حق الله ولك السماء بك وذلك دولة ولك نبيك خاصم ولك حاكم بكل ما قدمت وما فرضه وما أسرته ما علمت إله لا إله إلا أنت وبه قال حدثنا حجاج بن هاني قال حدثنا عبد الله بن عمر النبي قال حدثنا يونس بن يزيد الأيمي قال سمعت الزهري قال سمعت ابن زبير وسعيد المصيب والقرة وقاسم عبد الله بن عبد الله عن حديث عائشة رضي الله عنها ورحمة النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لا أهلك ما قاله ومن قال اللهم قال وكل حدثني طيبة من الحديث الذي حدثنا عائشة رضي الله عنها قالت ولكن والله ما كنت أن الله ينظر ببراءة وحي يتلى ولا شأني في نفسك نحر ibarat wahyan yudla dari munasabah dabab ya Allah ko wahy nazil in wahy Allah sajide kalam da Allah ne ha هي بأمر يتراك من دار وجاء takallama Allah dari munasabah dabab Allah ne sifat da kalam wa qawl sabit ko إنما يا بلوني الله يا رسول الله الذين جاءوا بنا شماياتي وبه قال حدثنا قتيبة بن مسعود قال حدثنا قتيبة بن عبد الرحمن بن سعد عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول الله dari munasabah dabab le ha إذا أردت أيام رسيد ولدتم وعلي حتى يوم رفع من آخركم ومن إذا من تركا من أجلبتم وإنما له حسنة وإن أردت أيام حسنة ولم يوم رفعتم وله حسنة وإن من آخركم وله بأسنة فلا إلى 700 وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني سليمان بن معاوية النبي مذرين عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خلق الله الخلق لما خلق من رحمة الرحمة وقال من خلق Allah wa tawi qala ke nisbat qawl Allah tawqa jabha فقال من عايز بكم الأرض فقال لا ترد إلى نسل من وصلك وأكرمنا قبلك قال بلا يا رب قال بذلك لك فقال ابن عمر رضي الله عنه لا سن من تولد وتنصر لا تبكت وأنا حملكم وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان وسلم بن الله استفهام تقريري دے ہاں قال خبر النبي صلى الله عليه وسلم قال وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله إذا حق من لقاء يحب لقاءه وإذا كان لقاء قريب لقاءه وبه قال حدثنا ابن اليمان قال قلنا شيخ قال حدثني مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رجل يوم الخير القتل إذا أراد البحر البحر ورجل نسبه بالبر ونسبه بالبحر والله إن قدر الله عليه ليعذبن عذابا لا تنقشر وسط مناسبة دباب أمره الله بحمد وعافيه وقال البر بجوعافيه قال لنا وتوي ولا نسبة قول الله له شوها قال من قبل توادى وكتب له وبه قال حدثنا أحمد بن سعد قال حدثنا أبو الناس قال حدثنا حمام قال حدثنا إسحاق بن عبد الله قال سمعت أبي الرحمن بن أبي عمرة قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم من عبد الأصحاب ذنبا وربما قال أذنب ذنبا فقال رب أذنبت وربما قال أصدق فقل فقال رب وعلم عبدي قال ربه لمناسبة دباب شوها أن له ربا يغفر ذنبا ويغفر به فاتقني أعطيكم ما شاء الله كما سبق من أول وقد نبت فقال رب أذنبت وصدق آخر فقل فقال علم عبدي أن له ربا يغفر ذنبا ويغفر به غفرت أعطيكم كما شاء الله كما سبق من أول وقد أصاب ذنبا قال رب أذنبت وقال أذنب وقد فقل فقال علم عبدي أن له ربا يغفر ذنبا ويغفر به فغفرت عبدي ثلاثا وبه قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثني معتمر قال سمعت أبي قال حدثنا قتادة وقال بقاتني على أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر بمن سوى في من كان قبلكم كان كلمة يعني أعطاه الله مالا وولدا فلما حضره الله قال لبنيه أي أبي قتلكم قالوا خير والدنا قال فإنه لم يقتل ولم يقتل من وإن يقدر الله عز وجل فإذا كنتم تهلكون حتى لا يصد البحر واستغفروني أو قال فاستغفروني وإذا كان ينظر إحنا عزم البيت قال نبي الله صلى الله عليه وسلم ثم أمر في من عاصم فقال الله تعالى قم إذا ما أخبر كلام قال ما قال قال محمد قال ما تلاقون نحن وقال ورد ما تلاقون فحدثني أبا وقال فقال سمعنا قال فما تلافاه الله ستلافيه نقللا
قال الله اے عبدي قال الله لا نسبت قول الله تتلافيون كاين بل سبدل ورنك بتبها أخبرني بالبحر وكما حدثنا وإن حدثنا موسى قال حدثنا قال قال لم يبتئ وقال لم يبتئذ يا لم يبتئذ يوم هذا لم يدخر بس بكم ولا ناس